ومنين الحريم؟ من حارتنا؟ لا، مبين عليهم غربة. يا لطيف على هالعيبة يا لطيف. فاتنة بيت جيراننا بسمير الحمصاني، الله يرحم ترابه، لكن هلا بانت وانكشف المستور، انكشف المستور. يلا يلا. شوفي خالي، شوفي. وين العكيد ابو شهاب؟ خليه يشوف هالبلاوي وين. شوفي خالي. لك ليش هيك عمل ابوك؟ ليش؟ ما بعرف. يعني في شي قصة من وراها اخي؟ ما بعرف، ما بعرف. ولك لكن شو بتعرف؟ بعرف انه ابوك غلط بالحارة والناس زلتنا وبس. طيب ليش؟ ليش؟ روح اسأله لابوك، روح. أبي معتز الله يرضى عليك، معتز تروح لعند فتحي على البايكة. أمرك ابني. دير بالك منيح، فتح عينك. ولا يهمك يا أبي، خلص. وأنت عصام تخلص فطور بشاق عند البغجاتي وصي على مهل العيد أبي. أمرك يا أبي، أمرك. طيب يا أبي، نحن بنساويهم بالبيت. لا معلش يا أبي، بلاها التنية، ما راح يطلع مع منك مثل ما بسوي أمك. على شو وصي يا أبي؟ عم بوصيه على شوية برازق وغريبة، شوية عجوة، شوية كولشكور. ومدلوقة كمان يا أبي. جيب لها مدلوقة لأختك. حاضر. الله يخلي لنا إياك يا أبي. وأنت أبي دلال ما بدك شيء؟ سلامتك يا أبي، بكفيني رضاك. الله يرضى عليك، الله يرضى عليكم كلكم. الحمد لله رب العالمين. يا أبي في سؤال بدي أسألك يا أبي. مو هلا أبي. مين؟ أنا معتز. أهلين أبو العز. أهلين وسهلين، تفضل يا أخي. أهلين فيك. أهلين يا أخي أبو العز. شلونك فتحي؟ بخير والحمد لله. قبل كل شيء هيك عملنا شيء بريق شاي يكون على كيف كيفك، وشي نفس أرجيلة، يا إنه سهرتنا طويلة. إيه مو على راسي، أحلى نفس أرجيلة وأحلى أبريق شاي يخدموا شواربك. الله يعزك. يعني ما رضي يقول لك؟ أخي ما رضي يقول لي، بس بصراحة أنا مبسوط كثير من عمك أبو بشير، إيه والله كلامه رد لي الروح. إيه بس أنا ما راح انبسط إلا لحتى أعرف ليش هيك عمل أبوك. أنا رايح لعند أبو بشير، أنا بعرف كيف استنزله. لا أخي مشان الله، أخي لو كان بده يحكي أبو بشير كان حكى، بعدين إذا دري أبوك بنكون شيء بصير بشيء ثاني. ولك أضرب من هيك. أنت حرام واحد يحكي لك شيء.